هسه الشغل جاي يفلش بالبيوت، زين احنا وين نطي وجوهنا؟ زين انا وين اطي وجهي؟ يعني اذا وقع مثلا اقعد بالشارع، يظن هسه بناتهم تقعد بالشارع. هذه العوائل، هاي الاطفال كلها بالشارع، ذولا هسه كلهم بالشارع، كلهم متفلشت بيوتهم، هذه عوائل وناس فقراء ولا مضطر ما قاعد بالتجمع، اجيت انت تريد تشيله من حقك، لكن غير توفر له البديل، البديل شنو؟ زين هاي الاطفال هسه انشمرت بالشارع، يعني هذا بالاول، هسه هاي طفله بالاول. ها احنا هذا حي الصادق، علينا طلع شارع على اساس حولي. يابا شنو الحل؟ قالوا يابا تفلشون وراح نعطيكم قطع ونعطيكم كل واحد 4 ملايين تبنون به غرف لزعاطتكم، جاكم شتاء. سترون ارواحكم. سترون ارواح. حافظ خابر القيم مقام، قال له تعطيهم 25 مليون، قيم مقام قال له تمام. يابا الفلش؟ قالوا لا، نعطيكم 4 ملايين وتفلشون حتى احنا نجي نفلش. قيم مقام يقول ماكو فلوس، انتم المحافظ، هسه احنا نطالب بالتعويض. احنا نناشد السيد مقتدى يشوف لنا حل، لان الحكومة تعبنا من عتها. وما عندي بس الخرابه ترك ابوي لي، وهسه يردون يفلشونها، زين انا وين اطي وجهي؟ يعني اذا وقع مثلا اقعد بالشارع، وعمر محافظكم. ولا واحد. ومحافظكم. هسه الشغل جاي يفلش بالبيوت، زين احنا وين نطي وجوهنا؟ يظن هسه بناتهم تقعد بالشارع. يعني هاي القاعدة بيها. هاي القاعدة بيها. وهسه الشفر راح يجي. والشفر راح يجي هسه، وهذا الشفر قدامه. 10 امتار تحت الضغط العالي. 10 امتار تحت. اي والله عرضها 10 امتار تحت الضغط العالي، وما مسؤول بيك باسل اذا جتك الدولة، يعني انا افلش منها وباسل يجيني. يعني هم باكر. اي ما مسؤول بيك انا، هاي ارض دولة. هاي سيادة رئيس الوزراء، انت منطي امر بعدم التفليش لعين، هاي عائلة، هاي ناس انتهت. هاي شباب ظلت، هاي شوف الاطفال، هاي العوائل، وفر لهاي العوائل، وفر لهاي الناس، شوف وضعيتها، هاي جاية من المدرسة، هاي بدل ما تجي البيت هسه بالشارع. هاي طلاب جاية على اساس لاهاليها، اجت لقت ارواحها بالشارع. هاي وين تقعد؟ هاي الطفلة وين تقعد بعد ساعة حلت من المدرسة؟ وين تروح؟ وين تطوي وجهها؟ وين؟ انتم وين راح تروحوا؟ وين نروح؟ هو انا رحت اطلع اذبهن هناك. بالشارع؟ اي والله، وانا ظل هنا على حارس غراضه هنا راح اخليه.